تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك، وأهلا بيك معانا في هذه الرحلة الرائعة من روائع يوم القيامة. بدأنا نتعمق أوي أوي أوي، عشان كده واجب إن أقول لك حاجة مهمة دلوقتي. احذر من الاستنباط السلبي. الشيطان دايما لما يكون إنسان قرر يتبين ويمسك التراك صح، لازم يطلع له استنباطات تخوفه وترعبه عشان يتراجع. يعني ايه الكلام ده؟ الحلقة اللي فاتت واللي قبلها اتكلمنا ان الاعمال تم تحويلها الى اقوال، وناس بقت بتعمل كلام كتير وهم يظنوا انهم يحسنون صنعا. ولما جينا نتكلم على افعال، في افعال مهمة زي تربية اليتيم، ولكن ان انا اكون بيكي او ان انا اكون بطلع الحاجة واعمل كده الغي الباقي واخش الجنة، هي دي المصيبة وهو ده الغلط. لما انا اكفل يتيم او اربي يتيم، ده حاجة حلوة هتكون في الميزان تقيلة. يا رب ما كنش عملت حاجة تانية في الميزان اسوأ من دي، فدي تشيل دي، ولاقي في الاخر ميزاني في الكفة السيئة. فانا مهم اكون مركز ان انا اسعى طول الوقت لعمل الاعمال الايجابية، عشان الجنة انا هدخلها بما كنت اعمل، والموازين هتتحط بكل تفصيلة في حياتي. فانا مهتم من النهاردة بالاعمال مش بالكلام الغير حقيقي. النهاردة هنتعمق كمان اكتر، وهنعدي تعدية سريعة كده على شكل النعيم اللي في الجنة. طبعا انا زي ما قلت لكم بنتقي، هنتقي النهاردة حاجتين مهمين قوي، وهرمي قنبلة ذرية كده صادمة. فكر فيها بوعي وبعمق، لانها هتحل لك معضلة كبيرة في عقلك. تعال نشوف النص ده كده. لرجل من اهل الجنة زوجتان من حور العين، على كل واحدة 70 حلة، يرى مخ ساقها من وراء الثياب. فكرتك بحاجة دي؟ عشان كده بقولك النصوص دي والله عمرك ما هتلاقيها في الكتاب، كلها تلاقيها من تسريبات أو بواقي الحضارات والعقائد القديمة اللي كانت موجودة. تصدق، فاكر الديانة أو العقيدة الزرادشتية اللي هي أصلا كانت في فارس زمان، اللي معظم من روى هذه الكتب وحطها لنا النهاردة الستة الصحاح كانوا منها. عشان كده معظم هذه المفاهيم زي الصراط والمرأة الحسناء والجنس والحور، وتفسير الحور بأن هم مضيفات أهل الجنة، هيبقوا للرجالة اللي كانوا في الحروب يعيشوا معاهم ويعملوا الجنس، ده دخل في النصوص اللي هم اعتبروها صحيحة. تعال فكر في النص ده كده. لا تؤذي امرأة زوجها إلا قالت زوجته من الحور العين لا تؤذيه قاتلك الله، فإنما هو عندك دخيل، أوشك أن يفارقك إلينا. يلا شفتي بقى، يلا زبطي الرجالة بقى، اوعي يا ست، يوم القيامة نهارك زي بعضه. بصي بقى، وللأسف الشديد معلش هقول جملة يا رب يتقبلوها مني الرجال، إن لأن اللي كان شايل هذا اللواء من الرجال، وفي بقى حاجات بتتحط على الرسول صلى الله عليه وسلم، فنظبط نفسنا بقى. يا ويلك يا ست، أنا الحور العين يبقوا ليا والستات ما لهمش حاجة، وهنعيش بقى في الجنس في الجنة. ولو الست ما قاش مظبوطة الحور بتشتمك، بصي ولو انت نمتي وانا زعلان منك نهارك كذا كذا، وحاجات حلوة اتظبطت للأسف شديد. زي مرة واحدة بتقول لي ده لو جوزي مات بيقول لي كده، وعمال كل يوم بيعاملني بطريقة سيئة جدا. وللأسف رجالة كتير تحت ظل هذه النصوص اللي مستحيل تلاقيها في أي كتاب ربنا أنزله من السماء، بيذلوا زوجاتهم ويتعاملوا معاهم معاملة سيئة جدا. واوعي تعامليني وحش وإلا تباتي تلعنك الملائكة. فواحدة بتقول لي كده، قلت لها والله ده ممكن يكون بيبات تلعنه الملائكة وأهل الأرض وكل الناس اللي في الكون كمان، بس ما علينا. تعال نشوف النص ده كده. لو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت على الأرض لأضاءت ما بينها ولملأت ما بينها ريحا، ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. شايف الكلام؟ برضو نساء وجنس، ومن كتر جمالها والنور الرائع اللي فيها لو بص بس كده الكون كله هينور. فالناس بقى بيناموا وبيحلموا، وممكن يروح يقتل نفسه ويروح يولع في الدنيا عشان ينام بين أحضان هؤلاء. شوف النص ده كده. والذي نفس محمد بيده
إن أحدهم يعني أهل الجنة لا يعطى قوة 100 رجل في الأكل والشرب والجماع والشهوة، تكون حاجة أحدهم رشحا يفيض من جلودهم كرشح المسك فيضمر بطنه. يعني هتاخد بقى قوة 100 راجل في الجنس والشهوة والجماع، وهتتظبط كده، والإخراج بتاعك بعد كل الأكل ده هينزل كده من الجلد رشح جميل ريحته حلوة. إلا فين الستات بقى؟ مفيش، ما هو اللي مؤلف مش متوازن، وبالتالي مش مهم. وأتحداك إنك تلاقي حد هيقولك أو هيقولك نص مقنع منطقي يخاطب الفطرة السوية عن والستات فين. المهم تعالوا بقى نشوف في القرآن لما ربنا سبحانه وتعالى تكلم عن الحور. ومعلش تقبل مني هذه الصدمة وفكر فيها، قد أكون مخطئ، بأكد دايما هذا اجتهادي اللي أنا أنوي أن أقابل الله به يوم القيامة إن شاء الله، وأنت كمان فكر، ربما أنا أخطأت وربنا يديك الهداية وترى خطأي، فشغل مخك. بص الآيات دي كده: إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. هي الآية بتتكلم عن الرجالة؟ قول لي كده، النصوص دي كلها بتتكلم عن الرجالة ولا بتتكلم عن جزاء أهل الجنة اللي هيكون في الجنة؟ مش بقولك لازم تكون ساجد وانت بتقرأ كتاب ربنا عشان المعلومات القديمة من العقائد والحضارات القديمة ما تدخلش تشوه إدراكك. فلما شافوا كلمة زوجناهم دخل الجنس على طول، ودخل أيوة والحوريات واللي في الجنة وبتوع زرادشتية بقى نفس الفكر، وبالتالي يلا يبقى صحيح. هي دي النقطة الخطيرة. أنا قلت لكم في الحلقات اللي فاتت إن اجتماع ضدين اسمه زواج، وبالتالي النفس أو النفوس زوجت ارتبطت بالأجساد. الله أعلم، قد يكون الحور في الجنة حاجة احنا لما نتفك من الجسد وهنطلع من غير جسد سنزوج كلنا في الجنة بحور عين. قد يكون الحور العين ده جسد تاني خالص لمرحلة تانية، لا بيتعب ولا بينام ولا بيعمل إخراج، الله أعلم، محدش يقدر يعرف. المهم أن الحور العين جزاء أهل الجنة أجمعين، مفيش فيها أي تخصيص للرجالة نهائي. تعال بص النص ده كمان: على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. بيتكلم عن الرجالة برضو ولا خلاص المعنى اللي في دماغي عن حور عين يبقى ستات يبقى ده للرجالة؟ شيل كل النظارات اللي على ذهنك عشان تشوف الصورة صح. كل الحاجات دي جزاء أهل الجنة أجمعين. شوف النص ده كمان: ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. بيتكلم كذلك على كل اللي بيحصل لأهل الجنة، وبالتالي لما يكون في نظارة حور مقصورات في الخيام لم يطمثهن هيتفهم جنسي على طول، وبالتالي لما تشيل النظارة الجنسية وتشيل النظارة المتعلقة بكل الحضارات القديمة أو المعلومات السابقة هتبقى عايز تعرف يا ترى إيه الجزاء اللي لأهل الجنة ده اللي هو اسمه حور عين وفاكهة وحاجات رائعة، هو عبارة عن إيه؟ وهل هو تفسير مادي ولا ممكن يكون له معاني أعمق بكتير هنتصدم من روعتها لما نعرف؟ بس ده للجميع، للاتنين. ده أنا عايز أقولك حاجة، في الغالب
رغم انها شيء غيبي، ولكن انت كعبد من عباد الله ملكش جنس. لما اتحطيت في الجسد بحسب الجسد اللي انت فيه بقت ذكر او انثى. عشان كده الخطاب من ربنا دايما بالمذكر ليك انت الحقيقي، ملوش علاقة بالجسد. ولما الخطاب يبقى فيه مؤنث ومذكر اذن بيوصف التجربة اللي انت فيها بحسب الجسد اللي انت فيه. وبالتالي لما هتسيب الجسد وانت هتطلع فهنا اصلا مفيش جنس، فالله اعلم مفيش ذكر ولا انثى. يا ترى هتطلع كلمة فواكه والحور والحاجات دي عبارة عن ايه؟ افتح ذهنك، ما تحطش اوصاف، ما تحكمش، ما تحطش شكل ولا قوالب، سيبها مفتوحة لانها حتما هتكون رائعة. ممكن تجتهد بس اوعى تقول هو ده الصح والباقي غلط. لكن مستحيل يكون جنس ولا رجالة ونسيب الستات. كالعادة النهاردة تعمقنا اكتر، بينا الحاجات الكتير. انت متخيل ان موضوع الجنس ده في ناس كتير، يعني انا لو شفتوا فيديوهات، انا بحكم شغلي في علم النفس كنت بتفرج على بعض الناس اللي بيروحوا يقتلوا نفسهم او قبل ما يعملوا العمليات اللي بيسموها استشهادية دي، فكان بيقول الرسالة بتاعته وانا الان جاي لكم يا حور عين وانا هكون في وسطكم، ومستمتع وجواه والله العظيم جواه حالة من الشهوة الجنسية. في ناس كانوا كده، والناس كلها قاعدين بيبصوا له يا بختك، ده اول ما تموت من هنا هتبقى في احضانهم هنا. وبقت حاجات كتير بيحركوا بيها ناس كتير للأسف الشديد ليس لها اي اساس من الصحة. كالعادة عايزك تغمض عينيك بس ركز في كل حرف هقوله دلوقتي. تخيل نفسك امام اله الكون وبتقول له يا رب انا انوي أن أتبع ملة إبراهيم حنيفا كما أمرتني في كتابك، سأكسر الأصنام، لا أخاف فيك لومة لائم. اللهم أعني، اللهم نور بصري وبصيرتي، اللهم خذ بيدي إلى طريق الحق والصواب والنعيم وتذوق جنات الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. أراك غدا إن شاء الله.